ايها الاخوه الكرام لن يكون الحديث في هذا اللقاء عن بيان خطر الذنوب وعظم مضرتها على العبد في دنياه واخراه وقد اجاد في هذا الباب كثيرا وافاد الامام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه العظيم الجواب الكافي ولن يكون ايضا الحديث في هذا اللقاء عن التوبه واهميتها وعظيم مكانتها ووجوب المبادره اليها وخطورة تسويف التوبة وتأجيلها وأن تأخير التوبة نفسه ذنب ينبغي للعبد أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى منه ولكن سيكون الحديث مباشرة فيما عنونا لهذه المحاضرة وهو البواعث على الخلاص من الذنوب والمراد بالبواعث أي الأمور والأسباب التي تدفع العبد الى التوبه وتعينه الى وتعينه على المبادره اليها وتدفعه الى مجانبه الذنوب والبعد عنها اذا ما حدثت النفس اذا ما حدثت النفس صاحبها بارتكاب ذنب او فعل خطيئه وهذا باب مهم جدا نحتاج كثيرا إلى مدارسته والتأمل فيه وذلك أن الإنسان يجد من نفسه ويعلم من حاله وقوعا في بعض الذنوب وارتكابا لبعض الخطايا ويجد من نفسه رغبه في تركها الا انه لا يزال يرى نفسه مع الايام تقع في تلك الذنوب فما هي البواعث والدوافع التي تعين العبد باذن الله سبحانه وتعالى على الخلاص من الذنوب والبعد عنها والمسارعة إلى التوبة إلى الله سبحانه وتعالى من فعلها وارتكابها وهو كما ترون موضوع عظيم الأهمية جليل القدر وثمة بواعث كثيرة تطرق لها اهل العلم في بطون الكتب وفي مصنفاتهم النافعه ومؤلفاتهم المفيده تعين العبد باذن الله سبحانه وتعالى اذا عرفها واعملها في حياته على الخلاص من من الذنوب والبعد عنها ورأيت الإمام العلامة المربي ابن القيم رحمه الله تعالى أجاد في هذا الباب إجادة عظيمة كما هو رحمه الله تعالى في عموم تصانيفه ومؤلفاته فذكر رحمه الله تعالى في كتابه عدة الصابرين وذخيرة الشاكرين في فصل خاص البواعث التي تعين العبد على الخلاص من الذنوب وذكر رحمه الله تعالى عشرين باعثا جمعها جمعا عجيبا وأوردها ايرادا متينا وبينها رحمه الله تعالى بيانا نافعا في هذا الفصل الذي اشرت اليه من كتابه آنف الذكر وفي لقائنا هذا عرض لهذه البواعث التي ذكرها الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه المتقدم مع شيء من التفاصيل سائلا الله جل وعلا أن يمدنا أجمعين بعونه وتوفيقه وهدايته وتسديده وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأن يرزقنا العلم النافع وأن ينفعنا بما علمنا وأن يجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا وأن يصلح لنا شأننا كله وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين انه تبارك وتعالى سميع قريب مجيب